السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غنكملو الكور ديال الثيرموديناميك على الموقع www.exomaroc.com. الوغ اليوم غادي نشوفو لو اونتالبي دو فورماسيون. الحصة الفايتة شفنا سي كوا سا اونتالبي، درنا لا ديفينيسيون. اللي ما شافش الحصة الفايتة يمشي يشوفها باش يفهم اكزاكتومون هاد البارتي ديال الكور. الوغ دخلوا للموقع www.exomaroc.com غتلقاو لي كور مرتبين مقادين اون فيديو مقادين. بالنسبه لي زيكزيرسيس و لي زيكزا، بالنسبه لي فيديو راه كاينين، بالنسبه للعرض وبالنسبه بي دي اف غتلقاهم في الكور. سي بيان. الوغ دابا نكملوا الكور ديالنا. الوغ اونتالبي دو فورماسيون، اول حاجه نفهموا سي كوا سا اونتالبي دو فورماسيون. اول حاجه خصنا نفهموا فورماسيون. شكون هي فورماسيون؟ هي تركيب. دونك اكزومبل، حنا نديرو فورماسيون ديال واحد الكومبوزي دو ان كومبوزي، يعني ديال واحد المركب، بحال فورماسيون دو ميتان. غنديرو فورماسيون، كتبوها هنايا فورماسيون دو ميتان سي بيان. لا فورماسيون دو ميتان. الميتان باش كنرمزولو سي ان غاز سي اش 4 ياك، سي ان غاز سي اش 4. سي بيان. هذا سي ان كومبوزي. علاش كومبوزي؟ مركب، لانه كيتكون من دو اليمون سامبل، من دو كورب سامبل، سي الكربون و الهيدروجين. سي بيان، كتبوه هنايا. حنا بغينا نكونو هاد الميتان، بغينا نديرو واحد فورماسيون دو ميتان، يعني تركيب الميتان غاز. سي بيان، يعني بغينا نركبوه. باش اننا نديرو له فورماسيون خاصو يتكون من اليمون، من عناصر. يعني الا كان عندنا العناصر ياك واحد التفاعل العناصر وعطانا واحد المركب كيتسمى فورماسيون. الوغ العناصر هنا اللي عندنا هو الكربون، سي ان سوليد غرافيت، زائد اش 2 الهيدروجين، وعندنا باش تكون اكيليبر نزيدو جوج هنا باش تعطينا جوج في جوج تعطينا. سي بيان. هذه كتسمى لا رياكسيون دو فورماسيون. صافي، يعني التركيب. الوغ كما كنلاحظوا هذا مركب وهادو كيتسموا عناصر، سي سامبلومون. الوغ ندير واحد اكزومبل. هاد الاكزومبل هذا غتلقاوه في جميع الكورات اللي عندكم. دونك هادي بدا لكم البروف باش يشرح لكم شي سامبلومون باش اننا نديرو واحد لا فورماسيون ديال سي او 2، يعني بغينا نديرو واحد لا فورماسيون ديال سي او 2. سي بيان. سي او 2 سي ان غاز، ديما كنحطو الاطار الحاله ديالو. دونك مناش كيتكون هذا المركب هذا الكومبوزي؟ كيتكون من الكربون ومناش من او 2. سي بيان، يعني الكربون بلس او 2. سي بيان. الوغ الكربون سي ان سوليد، او 2 سي ان غاز. سي بيان. الوغ ها هو اشنو درنا الكربون زدنا له او 2، اشنو عطانا سي او 2. هذا هو كيتسمى لو فورماسيون، يعني رياكسيون دو فورماسيون، يعني تركيب. كيكون عندنا هنا واحد اليمون سامبل، عناصر شيميك، اليمون شيميك ياك، وكيعطيونا واحد المركب، واحد لو كومبوزي بحال هاد سي او 2 سي اش 3 اكسيتيرا، كيعطينا واحد لي كومبوزي. سي بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي مزيان. الوغ تصور، الوغ حيت كيعطينا هاد التفاعل هذا كيتبعو واحد، اما فقدان ديال الطاقه ولا اكتساب الطاقه ياك. اما كنفقد واحد الطاقه حراريه ياك، كونتيتي دو شالور، اما كنفقدوها كنرمزو لها بدلتا اش لو اونتالبي ياك، بعدا كنفقدوها، ولا كيمتص، اما كيمتص الحراره ولا كيطرد الحراره. صافي، ولا كيطرد الحراره بهذا المفهوم بالعربيه، يعني كنرمزو له باونتالبي. اونتالبي كما كنشوفوا واش سميت هاد لا رياكسيون هادي سميها فورماسيون، يعني اونتالبي دو فورماسيون. صافي. دونك الا كنعطيك البروف اونتالبي دو فورماسيون اكزومبل 80 جول ياك، دونك من هاد الاونتالبي دو فورماسيون كنعرفوا واش هاد لا رياكسيون واش اكزوتيرميك ولا اندوتيرميك، واش طارده للحراره ولا ماصه للحراره. الوغ الا لقينا دلتا، هادشي راه فهمناه، الا لقينا لو اونتالبي دو فورماسيون لقيناها نيجاتيف، هنايا كنقولوا انه وقع واحد طارده للحراره، يعني تنتج لنا واحد الطاقه حراريه، تنتج لنا واحد الطاقه حراريه. يعني سي حيت نديرو الكربون بلس او 2 غتعطينا سي او 2 بلس واحد الحراره، غادي تنتج لنا واحد بلس واحد الحراره. دونك هذه كتسمى
طاردة للحرارة يعني إكزو تيرميك. صافي. لا ميم بالنسبة للأونتالبي دو فورماسيون إلا لقيناها نيجاتيف سالبة، هادشي كان سالبة يعني أنها كتمتص الحرارة يعني أوندو تيرميك. صافي، أوندو تيرميك يعني كتمتص الحرارة. باش أنه يتكون هاد سي أو دو أشنو خاصو يكون؟ خاصو يكون عندنا سي بلس أو دو بلس واحد كونتيتي دو شالور، واحد الحرارة باش يتكون لنا سي أو دو. هادي كتسمى أوندو تيرميك. أوندو تيرميك. سي بيان. الو نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. شي راه شرحنا الحصه الفايته. شي مره البروف ما كيعطيكش ديلتا اش، ما كيعطيكش لا كونتيتي دو شالور اللي عندك واش موجبه واش بوزيتيف نيجاتيف اكسيتيرا. كيحاول ان يقول لك ما نوع هاد الرياكسيون هذا، واش اندوتيرميك ولا اكزوتيرميك. اشنو كيدير؟ كيحاول انه يزيد لك هنايا باش واش فاهم ولا لا. كيزيد لك هنا بحال اكزومبل 80 جول. سي بيان. الو كما كنلاحظوا ان هنايا باش يتكون لنا سي او 2 اشنو يحتاج او 2 بلس سي بلس واحد الشالور، يعني امتص الحراره باش ينتج لنا سي او 2. يعني هذه العمليه هذه كتسمى مصري الحراره يعني اندو تيرميك. اندو تيرميك. سي بيان اندو تيرميك. صافي. ولكن تصور انه عطانا عاديه بحال هكا وزادنا هنايا بلس 80 في هاد الجهه الاخرى بلس 80 جول. صافي. اشنو كنلاحظوا؟ درنا سي كربون بلس او 2 اش عطانا سي او 2 وزاد عطانا حراره، يعني نتج لنا الحراره، يعني طرد لنا الحراره في هاد لا رياكسيون هادي. دونك هنايا تم واحد لا رياكسيون دو اكزوتيرميك. اكزوتيرميك يعني طارده للحراره. سي تري بيان. الوغ هادشي سامبلومون بسيط بزاف. خاصك غير انك تضبطو. دونك هادشي راه شرحنا الحصه الفايته بروفيسيونيل. الوغ نكملو الكود ديالنا. الوغ دابا فهمنا شكون هي اونتالبي دو فورماسيون. ياك اونتالبي دو فورماسيون كنرمزو لها باونتالبي يعني دلتا اش، وكنديرو تحتها اف يعني فورماسيون. سي بيان. الوغ دابا نشوفو لو اونتال ستاندار. اونتالبي ستاندار دو فورماسيون. اونتالبي ستاندار. اونتالبي حيت كنهضرو على اونتالبي هي اونتالبي دلتا اش. سي بيان. ستاندار كنقولوا لها بهاد الدوغري هادي، بهاد الدويره هنا ستاندار. دو فورماسيون كنديرو اف. هادي كتسمى لو اونتالبي دو ستاندار دو فورماسيون، حيت كنهضروا على فورماسيون يعني انه كيوقع واحد تركيب يعني كيكون عندنا واحد اليمون سامبل كيعطيونا واحد المركب كما شفنا هذيك لا رياكسيون باش تكونوا سي او 2. سي سامبلومون هذه اللي كتسمى لا فورماسيون. بالنسبه ستاندار يعني في الحاله ايتا ستاندار، في حيت كتكون هاد لا رياكسيون هادي في واحد الايتا ستاندار. كيفاش ايتا ستاندار كيفوها هنايا راه فهمناها في الحصه الفايته. ايتا ستاندار دونك حيت كنقولوا ايتا ستاندار بين قوسين ركز معايا لو ايتا ستاندار دلتا اش اف. ايتا ستاندار يعني كنرمزو لها بالدوغري بهاد الدويره هادي. صافي بهاد الدويره هادي. دونك في واحد بي البريسيون كيساوي واحد اتموسفير، حيت كتكون واحد اتموسفير ياك، وحيت كيكون التمبيراتور درجه الحراره 298 كيلفن. 298 كيلفن. هذه كتسمى لو ايتا ستاندار. يعني الا كان واحد لا رياكسيون دو فورماسيون في هاد الحاله هذه ياك، لا بريسيون كيساوي واحد اتموسفير والتمبيراتور كيساوي 298 كيلفن، كتسمى اونتالبي ستاندار دو فورماسيون. سي سامبلومون هذا هو التعريف ديال اونتالبي ستاندار دو فورماسيون الى وقعت في هذه الحاله هذه، يعني واحد الضغط كيساوي واحد اتموسفير او لا تمبيراتور بريسيون واحد اتموسفير و تمبيراتور 298 كيلفن. سي بيان. هاد جوج حاجات فهمناهم. دابا بوغ ندير واحد الرومات بوغ باش اننا نعاودو نراجعو داكشي درنا الحصه الفايته. بوغ ان كورب سامبل بحال هكا. بوغ ان كورب سامبل اكزومبل عطينا شي اكزومبل
بحال هيدروجين O2 H2 بحال كربون بحال O2 اكسيتيرا الاليمون شيميك سامبل فإن الأونتالبي دو فورماسيون ديالهم أونتالبي دو فورماسيون ستوندار دو فورماسيون ديالهم ينول شي راه شرحناه في الحصة اللي فاتت سيني يعني إلا كان عندنا إليمون سامبل فإن أونتالبي دو ستوندار دو فورماسيون ديالهم كيساوي زيرو صافي زيرو ديما حيت بتحسب أونتالبي دو فورماسيون ديال واحد الإليمون سامبل كتحط أون ديريكتومون زيرو أون ديريكت صافي دونك ألوغ نتمنى انكم فهمتوا هذه ولكن بالنسبه الى كنكومبوزي بحال سي او 2 كما قلنا هذا ما كيساويناش زيرو هذا كيكون عنده واحد القيمه كما شفنا باش انه يتكون هذا الكومبوز هذا راه كيوقع واحد طرد الحراره ولا امتصاص الحراره دونك يعني اونتالبي كيكون عنده واحد القيمه اونتالبي دو فورماسيون ديالو كيكون عنده واحد القيمه بالجول ولا بكيلو جول بار مول سي بيان الوغ نتمنى انكم فهمتوا هذه البارتي يعني ان الا كان عندنا onthalpie de formation, onthalpie standard de formation ديال O2 exemple فهنا ديريكتومون كنحطو زيرو الوغ نحيو هادشي ونكملو التعريف ديالنا بشويه بشويه دابا وصلنا لا لوا دو اس لا لوا دو اس نشوفو كيفاش اننا فهموها مزيان الوغ لا لوا دو اس سي سامبلومون كما معرفه عندنا هنايا غنشوف وي كيصور La loi de S, كما كنشوفوا معروفة علينا هنايا سي لا اونتالبي دو رياكسيون يعني كيف كنقولوا اونتالبي ستوندار دو رياكسيون يعني عندنا واحد الرياكسيون وقع يعني كيوقع عندنا واحد الرياكتيف كيعطينا واحد لا برودوي هذا كيتسمى لا رياكسيون يعني واحد الرياكسيون كما كنقولوا هذا سي ان كوفيسيون ستيكيومتريك بلس بي بي اكسيتيرا كيعطينا سي بلس دي سي بي هذه كتسمى عندنا واحد المتفاعلات كيعطيونا واحد النواتج هذه كتسمى رياكسيون صافي واحد الرياكسيون سي سامبلومون هذه هي كتسمى لو اونتال هذه كيتبعها واحد الاونتالبي دو رياكسيون كتسمى لو اونتالبي دو رياكسيون دونك سي بيان انا فهمنا لونتالبي دو رياكسيون اما حيت كنقولوا لونتالبي دو رياكسيون ستوندار يعني ان هذا التفاعل هذا تم في واحد لا بريسيون كيساوي واحد اتموسفير الى تمبيراتور ايغال 200 او 8 او 90 اكسيتيرا كلفن صافي حيت كنهضروا على ستوندار كما كنشوفوا هنا هذه ستوندار الوغ شنو كيقول لنا التعريف ديال هذا كيقول ان اونتالبي دو اونتالبي ستوندار دو رياكسيون شنو كيساوي لنا الوغ حنايا نخدموا على هذا ليكزومبل هذا اللي هنايا هذا اكزومبل هادو سي ان كونفيسيون ستوكيومتريك العوامل بحال هادو واحد على 4 واحد على 2 واحد على 2 هادو هما كيسموا لو كونفيسيون ستوكيومتريك الوغ كيكونوا النومبر ابارتيان ا ار كنسميوه الار الوغ هذا صحيح طبيعي لا كيسميوه الار يقدر يكون واحد على 2 واحد على 4 اكسيتيرا وهنا شنو قلنا هنا بي هنا سي ان كونفيسيون ستوكيومتريك الوغ سي بيان الوغ حنا قلنا نحيو هذا باش نفهموهم الوغ بغينا نحسبوا لو اونتالبي حنا دابا البروف كيكون عاطينا هادو سي ان كومبوزيسيون يعني انهم واحد المركبات كيكون عاطينا بعدا لو اونتالبي دو فورماسيون ديالهم فورماسيون اونتالبي ستوندار دو فورماسيون بحال ديال ا كيكون عاطينا القيمه ديالو فهمتي وكيكون عاطينا القيمه ديال اونتالبي دو ستوندار دو فورماسيون ديال بي اكسيتيرا ديال سي وديال تحت هما عاطيهم لنا صافي سي بيان كيكون عاطينا هادو في لي دوني دونك كيقولك حسب لو اونتالبي دو رياكسيون ستوندار دو رياكسيون كتجي تطبق هذا القانون هذا سي سامبلومون شنو كيقولك هذا القانون كيقولك ان لو اونتالبي ستوندار دو رياكسيون شنو كيساوي لا سوم المجموع ديال لا نومبر هذه سي المجموع ديال لو كوفيسيون ستوكيومتريك ديال لو برودوي يعني غنشوفوا اول حاجه كنشوفوا لو برودوي هادو هما البرودوي وهادو هما الرياكتيف هادو هما البرودوي اللي هنا شنو عندنا السي ها هو الكونفيسيون ستوكيومتريك ها هو السي فوا اش فاش كنضربوه في اونتالبي دو فورماسيون يعني نضربوه في اونتالبي دو فورماسيون ستوندار دو فورماسيون ديال اش ديال السي كبيره ديال هاد السي كبيره سي بيان بلوس راه قالك لا سوم المجموع دي صغيره فوا اونتالبي ستوندار دو فورماسيون
ديال دي كبيره سي بيان. الوغ هذا كامل اشنو كنديروا له؟ هذا سي سامبلومون حنا سالينا البرودوي كنشدو اش نديروا له الاقواس ناقص وكنحلوا الاقواس ديالنا. دونك لا ميم عندنا ا لي كوفيسيون ستوكيوميتريك فوا لو انتالبي ستاندار دو فورماسيون دو ا A plus B, le coefficient stoichiométrique P fois l'enthalpie standard de formation de B. C'est bien. Donc, هاد A ou B ou C ou D إلا كانوا سي ان كومبوزيسيون كيكون عاطينا النتائج ديالهم. أما إلا كان إليمون سامبل بحال O2 إكسيتيرا دونك كتحطهم بحال هكا وكتقول بحال دي إلا كان إليمون سامبل بحال O2 H2 بين هذا كيكون كيمشي للصفر سي سامبلومون وكتحسب سي سامبلومون هذا التعريف ديال لا لوا دو اس. الوغ غندير واحد لي زيكزامبل ها هو وغادي نطبقو دو ميثود اللي مهمين بزاف. الوغ هاد ليكزامبل سي سامبلومون بسيط بزاف صافي في الكود. الوغ هاد دو ميثود وهما بروميير ميثود وهي لا سوم الجبريك والثاني ميثود وهي لي سيكل صافي السيكل. الوغ حنا نديرو اكزامبل بسيط ولكن نتوما حاولوا انكم تخدموا بزاف التمارين بالنسبه لهاد دو ميثود صافي لانه فيهم بزاف د القواعد. الناس اللي مشاكلين معنا في العرض غادي نخدموا بزاف التمارين بالنسبه لهاد البارتي هادي باش انكم تضبطوها مزيان. الوغ حنا ندير واحد اكزامبل بسيط باش انكم تفهموا صافي من بعد خدموا بزاف التمارين غادي يكون ساهل هادشي. الوغ حنايا نحيو هادشي. الوغ غنبداو باول ميثود. حاول انك ديما تبدا بلا سوم الجبريك لان لا سوم الجبريك كيكون باين داكشي سامبل. الوغ اول حاجه اشنو عطينا في لي زيكزامبل؟ الوغ شوف واش كتصور سي بيان كتصور. الوغ اشنو عطينا في ليكزامبل؟ عطينا 3 رياكسيون صافي 3 د المعادلات كيميائيه صافي. ها المعادله الاولى المعادله الجوجه المعادله الثالثه صافي. المعادله الاولى باش كتكون من السي من الكربون صافي وممكن تكون من او 2 سي بيان سي غاز وهذا غرافيك سي سوليد سي نو صافي. شنو كيعطينا واحد سي او 2 واحد على جوج سي او 2. اش كيتم هذا؟ شنو باش تجدنا هنايا؟ تجدنا واحد على جوج سي او 2 وعندنا هنا اليمون سامبل وهنا اليمون سامبل. يعني هاد الرياكسيون هذا اش كيتسمى؟ لا رياكسيون دو فورماسيون يعني انها دلتا اش واحد نقدروا نسميوها دلتا اش اف صافي. نقدروا نسميوها دلتا اش اف لانها سي ان رياكسيون دو فورماسيون سي سامبلومون عاطينا دلتا اش القيمه ديالها بالكيلو جول بار مول. الوغ ثاني حاجه وهاد لا رياكسيون كما كنشوفوا مناش كيتكون من دو اليمون سامبل عطانا حتى هو CO2. دونك كما كنشوفوا انه عطينا دلتا اش ما عطيناش القيمه ديالها. دونك حنا خصنا نحسبوا دلتا اش ديال هذا دلتا اش 2 ديال هذا دو فورماسيون ديال هاد الرياكسيون هذه. وعطينا هذا سي ان ماشي هذا سي ان اونتالبي دو رياكسيون ماشي دو فورماسيون. علاش؟ لانه عندنا هنايا ماشي اليمون سامبل عندنا CO c'est un composé, يعني CO plus un demi H2 O2 عفوا كيعطينا CO2 دونك هذه سي ان رياكسيون معادله. الوغ دلتا اش ديالها عطينا 3 كتساوي لنا ناقص 283 كيلو جول بار مول سي بيان. الوغ نديرو بعدا واحد التذكير. شنو قلنا؟ اكزامبل قلنا بحال قلنا ان سي بلس جوج اش 2 شنو قلنا شحال عطينا سي ميتان سي اش 4 صافي سي بيان ياك سي اش 4. دونك شنو كيعطيك دلتا اش كيعطيك اونتالبي دو فورماسيون شحال كتساوي بحال 80 كيلو جول كما درنا كيلو جول صافي بار مول صافي. الوغ راه دلتا اش دو فورماسيون ديال هذا كامل ديال هذا فورماسيون ماشي ديال رياكسيون ديال فورماسيون راه كيساوي دلتا اش لونتالبي دو فورماسيون ديال غير هذا راه ديال سي اش 4 كتساوي 80 كيلو جول على مول صافي. الا عطاك واحد المعادله واحد الرياكسيون دو فورماسيون عطاك دلتا اش دو فورماسيون ديال كتساوي فان دلتا اش ديال داك لو كومبوزي اللي ينتج هو هذا. اشنو كيقولك هنا؟ باش اننا ننتجو هاد سي اش 4 لازم علينا انه اشنو غادي يوقع حيت كيعطيك دلتا اش موجبه. اشنو كيوقع ماص للحراره يعني ان هاد 80 كيلو جول غادي تمتص. باش انه ينتج لنا هاد سي اش 4 خاصنا نمتصو واحد الحراره ديال 80 كيلو جول
صافي. وهي كانت موان يعني باش نتجنى هذا، حيت نتجنى هذا السي اش 4 عادي طرد لنا واحد، غادي يعطينا واحد الحراره اللي كتساوي 80 كيلو جول. صافي غادي يطرد لنا الحراره، يعطينا الحراره. صافي نتمنى راه فهمنا هادشي ما مره ما جوج. الوغ نمحيو دونك هادشي باش نبينو كيفاش كيتم هذا. الوغ غنخدمو اول حاجه لا سوم الجبريك. سوم الجبريك لا سوم الجبريك سي بيان. لا سوم الجبريك سامبلومون حنا شوينا خاصنا حنا علاش كنقلبو كنقلبو على دلتا اش 2، كنقلبو على النتيجه ديال دلتا اش القيمه ديالها. دونك هاد لا رياكسيون هادي خاصنا نلقاوها. صافي هادي خاصنا نلقاوها. اش كنديرو هادي زائد هادي كنضربوها في جوج، نضربوها في ثلاثه، نقلبو لاسونس. الا قلبنا الاتجاه ديال السهم كنبدلو الاشاره هنا، ضربنا في شي كونفيسيون كنزيدو هنا اكزاكتومون حتى نلقاو هاد النتيجه هادي. صافي دونك سي بيان. اش حنا بغينا نلقاو؟ بغينا نلقاو سي او 2 تاع الغاز. شنو كتعطينا او 2 بلس سي ديال الصوديوم. صافي هادشي اللي بغينا نلقاو ياك. وهذه هي ديال طا اش 2 سي بيان. اول حاجه كنشوفوا النات هذاك البرودوي، خاصنا نلقاو لو برودوي. الوغ كنشوفوا لا رياكسيون. شوف ها هو هذا البرودوي، ها هو عندنا هنايا في هاد لا رياكسيون نيميرو 3. يعني نحطوها هنايا سي او بلس 1 سور 2 او 2 دو غاز. اش تعطينا؟ تعطينا سي او 2 دو. حنا لقينا سي او 2، ولكن هنا عندنا واحد على جوج او 2، هنا عندنا او 2. دونك عندنا مشكله في واحد وما عندناش السي. خاصنا الكربون. باش نلقاو الكربون ها هي الريلاسيون ديال الكربون هي واحد على جوج. الوغ حنا خاصنا نلقاو واحد كربون. عندنا هنا واحد على جوج. واش غنضربو هذه كامله في جوج. صافي غنضربو هذه كامله في جوج. صافي الا ضربنا هذه كامله في جوج غنضربو حتى شي نتائج عندنا في جوج. صافي غنضربو دلتا اش في جوج. سي بيان. الا ضربنا هنا جوج في واحد على جوج هي السي ياك سوليد غرافيت بلس راه ضربنا في جوج هنا، يعني غنضربو في جوج هنا. جوج هي واحد على جوج. دونك بحال كتنشر او 2 بالنسبه للغاز. اش تعطينا؟ الا ضربنا هنا ضربنا في جوج تعطينا سي او غاز. سي تري بيان. اشنو كنلاحظوا دابا؟ نديرو الجمع نديرو الجمع. اشنو كنلاحظوا الا درنا جمع؟ غتمشي لنا هذه سي ان غاز، غتمشي لنا هذه مع هذه، لما نجمعو غتمشي لنا هذه مع هذه. دونك سي بيان. الا درنا هذه زائد هذه، هذا واحد على جوج او 2 مع واحد على جوج او 2 تعطينا او 2. سي بيان. سي ها هي السي سوليد ها هو عطاه لنا. صافي وهاد السي او 2 هي نزلات. دونك حنا لقيناها. يعني اشنو درنا؟ هاد البارتي الاولى ما قسناهاش هي ديال طا اش 3. سي بيان. هاد البارتي الجوجه هادي ضربناها فاش؟ ضربناها في جوج، يعني جوج ديال طا اش 2. دونك درنا الجمع باش نلقاو دلتا اش 3. يعني كتكون لنا لا سوم دو كومبوزي، يعني لا سوم الجبريك عفوا دلتا اش جوج لو اونتالبي ستوندار جوج كيساوي لو اونتالبي ستوندار 3 بلس لو اونتالبي ستوندار 2. جوج في اونتالبي ستوندار. صافي جوج في اونتالبي ستوندار 2. يعني شحال كتساوي لنا اونتالبي ستوندار 3 شحال لقينا فيها؟ ناقص 283 ياك زائد جوج في هذا، جوج في ناقص 56. سي بيان. دونك هنا نحسبو. الوغ كالكول. الوغ الا درنا نزيد هادي هي فوا 2 كذا. دونك غتعطينا ناقص 395. ناقص 395 كيلو جول بار مول. سي بيان. احنا لقينا دلتا اش 2. هذه كتسمى لا سوم الجبريك. يعني خاصك انك انت كتجمع اكسيتيرا وكتلقى لا سوم الجبريك. سي سامبلومون كتجمع، اما كتجمع راه تقدر تبدل لا سونس. الا بدلنا السونس الاتجاه ديال هذا دونك غادي يولي هنايا ناقص، نضربو هنا في الناقص اكسيتيرا. هادشي خاصك تخدم عليه حتى كتلقى النتيجه اللي بغيتي. عاد كتلقى دلتا اش 2. سي سامبلومون هذه هي لا ميثود اللي كتسمى ميثود الجبريك. دابا نشوفوا الميثود ديال السيكل. السيكل سي سامبلومون نديرو الديفينيسيون ديالها. ميثود السيكل سي سامبلومون كيكون عندنا سميوها
سي سيكل. الوغ سيكل سي سامبلومون كيكون عندنا واحد الرياكتيف وكيكون عندنا لا برودوي كنفندنا البرودوي ياك سي حنا بغينا نحسبوها دلتا اش هادي دلتا اش نسميوها صافي بغينا نحسبوها دلتا اش صافي حنا كنحاولوا اننا نلقاو واحد الرياكتيف نلقاو انه كيعطينا واحد لا برودوي اخر نسميوه ا ولكن ماشي نفس النتيجه كتخالف صافي يعطينا واحد البرودوي اخر وهذا عاوتاني يعطينا واحد البرودوي اخر نسميوه بي وهذا الرياكتيف هذا عاوتاني يعطينا واحد البرودوي اخر هو بين صافي وهذا الرياكتيف حيت كيعطينا هذا البرودوي كيكون عندنا دلتا اش ديالو كيكون عاطيهم لنا البرو دلتا اش ديالو نسميوها جوج وهذا دلتا اش ديالو نسميوها 3 وهذا ديال اونتالبي ديالو نسميوها 4 صافي هادو كيكون معطيين وهذا هو اللي بغينا نحسبو واش كنديرو واحد الاتجاه بلوس راه تقدر انت تلقى هذا هو البرودوي وهذا هو الرياكتيف وهذا البرودوي يعني تلقى السهم ناجي صافي لقيتي السهم ناجي كدير السهم ناجي دونك انت كتشوف الاتجاه اللي عندك كتحددو دابا كدير الاتجاه بلوس مناجي ولا من جهه اخرى بحال صحيح صافي الا درتيه مناجي كنبداو بهذا دلتا اش ياك راه لا ميم سونس ولكن هادو راه انفيرس يعني كيتخالفوا دلتا اش 4 يعني موان دلتا اش 4 هذه هي كتسمى وهذه عاوتاني كتخالف موان دلتا اش 3 وهذه راه كتخالف موان دلتا اش 2 سي سامبلومون يعني ان هذا كامل واش كيساوي صفر هذه هي لا ميثود دو سيكل كتدير كتساوي صفر ويعني دلتا اش 1 اشنو كتساوي دلتا اش 4 حنجيبوها لجهه اخرى بلوس دلتا اش 3 بلوس دلتا اش 2 صافي يقدر يكون 4 ويقدر يكون عاطينا غير جوج اكزومبل يقدر يكون عاطيك غير جوج بحال هكا ا ويكون داير بحال هكا سي سامبلومون يقدر يكون بحال هكا يكون عندنا هنايا دلتا اش اكزومبل 2 دلتا اش 3 اكسيتيرا لا ميم سا لا ميثود دو سيكل دونك حنا كنختارو الاتجاه اللي بغينا بحال هكا نديرو دابا نقلبو السنس شويه نديرو هاد الاتجاه صافي الوغ الا شفنا دلتا اش 1 مع هاد لاسونس هذا دونك انفيرس يعني موان دلتا اش صافي هادو لا ميم بلوس دلتا اش 2 لاسونس ديال هذا بلوس دلتا اش 3 سي بيان ايكال زيرو سي سامبلومون حنا بغينا دلتا اش نجيبوها ليه دلتا اش 1 نجيبوها لهنا ويتبقى لنا دلتا اش 2 بلوس دلتا اش 3 هذه هي لا ميثود دو سيكل نطبقوا هاد لا ميثود على هاد ليكزومبل اللي خدمنا سي سامبلومون الوغ قلنا اول حاجه كنحطوا لا رياكتيف الى برودوي داكشي اللي بغينا حنا نلقاو دونك حنايا خدامين في هاد الرياكسيون جوج صافي يعني البرودوي ديالهم البرودوي اللي بغينا الوغ سي لو البرودوي اللي بغينا هي سي او 2 سي ان غاز ياك وهاد الرياكتيف اللي عندنا هو سي بلس O2 gaz solide سي الوغ نمحيو هادو الوغ هكا الوغ قلنا من هنا لهنا شحال عندنا دلتا اش جوج يعني دلتا اش جوج اللي بغينا هاد دلتا اش جوج هي اللي بغينا دونك غنخدمو لا ميثود دو السيكل خاصنا نلقاو شكون واحد الرياكتيف يعطينا هاد البرودوي هذا بلا هاد الرياكتيف هذا واش كاين دونك CO2 يعني هاد الرياكتيف هذا يعطينا CO2 دونك نكتبوه هنايا هاد CO غاز بلس 1 sur 2 O2 سامبلومون هذا راه يعطينا كما كنشوفوا هذا يعطينا CO2 وهذا يعطينا CO2 وهذا واش غادي يعطينا هذا دونك CO2 مع واش غادي يعطينا هذا وي الا هزينا هاد لا رياكسيون الاولى هادي ضربناها بجوج الا ضربنا دلتا اش في جوج دلتا اش هاد دلتا اش 1 ضربناها في جوج اش غادي يولي رياكسيون هادي في جوج غتولي سي غرافيك يعني سوليد بلس نضربو هاد بجوج غتعطينا واحد على جوج O2 ياك غاز ياك واش تعطينا واحد على جوج غنضربو واحد هادي في جوج لان ضربنا كلشي في جوج سي او غاز
سي تري بيان. الوغ حنا شنو بغينا نلقاو هادي لقى لنا هذا، اشنو ناقص؟ وي قلنا انا نديرو دو تا اش ياك سي بيان. الوغ قلنا ان باش نلقاو هذا اشنو خاص؟ ها هي سي او، ها هي سي او، شحال خاص؟ زائد بلس 1 سيغ 2 او 2 غاز. سي بيان. هنا زدتي هذا خاصك تزيدو حتى هنا، خاصك تزيدو حتى هنا 1 على 2 او 2، 1 على 2 او 2 زائد 1 على 2 او 2 شحال؟ هي 1 او 2، هي 1 او 2، هي 1 او 2. سي بيان. دونك حنا لقينا لا رياكسيون ديالنا كما كنشوفوا، ها هي سي بلس او 2 غتعطينا سي او غاز بلس 1 على 2 او 2 اللي بغينا. سي سامبلومون اشنو درنا؟ زدنا 1 على 2 او 2 زدنا 1 على 2، حيت كتزيد اليمون كتزيد اليمون دلتا اش ما كتاثرش، كتبقى كما هي. سي بيان. هادي واحد الرومارك بعدا. اما حيت كتضرب، حيت ضربنا هنا في جوج راه ضربنا حتى دلتا اش في جوج، الا بدلنا لاسونس جوج حاجات كيتاثروا في دي اش. الا ضربت في واحد لا كونفيسيون ياك ولا قلبتي الاتجاه ديال لا رياكسيون، قلبتي اتجاه رياكسيون الاخر كتزيد ناقص هنا. دونك هنايا شنو عندنا؟ جوج دلتا اش 1. سي بيان. حنا اش بغينا؟ لا ميثود دو سيكل شنو كتقول لنا؟ كتقول كأن دلتا اش 2 اللي بغينا. دونك حنا نختاروا واحد الاتجاه بوزيتيف، حنا اخترناه المره الجايه نختاروا عاوتاني داك الاتجاه، هذا هو الاتجاه بوزيتيف. دونك عندنا دلتا اش، ها هي دلتا اش 2 اللي كنقلبوا عليها ياك، راه لا ميم سونس. هنا انفيرس، هذا السهم هذا الفليش هذا مع هذا الفليش هذا متخالفين، دونك غنديروا موان. اشنو قلنا هنا؟ شنو دلتا اش 3؟ دلتا اش 3 هي من هنا لهنايا، من هنا لهنا، سي ان دلتا اش 3 هي هذه. سي بيان. يعني موان دلتا اش 3 موان تاع دار انفيرس موان جوج دلتا اش 1، يعني ايكال زيرو. توتال حنا بغينا هذه، دونك نخليوها دلتا اش 2 نخليوها كتساوي لنا هادشي كامل نجيبوه لهنا دلتا اش 3 بلس جوج دلتا اش 1، يعني كتساوي لنا دلتا اش 3 شحال؟ كتساوي لنا 200 و 83 كلفن بلس جوج فوا موان 56 كيلو جول على موان 6 سامبلومون. في الاخير نهزو كالكول ناقص 395 ناقص 395 اللي لقينا كيلو جول بار موان، كيلو جول حساب صافي. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي. الوغ بالنسبه لي سيكل هادي، بالنسبه لهاد دو ميثود خدموهم بزاف. الا ما عطاكش تخدم، الا ما قالكش اون اوتيليز باستخدام لا ميثود دو سيكل ولا باستخدام لا سوم الجبريك، حاول انك تخدم ديما بلا سوم الجبريك صافي، لان شي سامبلوم كتكون بسيطه. اما هنايا خاصك انك تلقى الرياكتيف هنا تبقى تضربو بقاس اكسيتيرا. دونك لا بحال تقريبا، غير ان لا سوم الجبريك كتكون شويه سهله. نتوما خاصكم في هاد دو ميثود تخدموا بزاف التمارين، حاولوا انكم تخدموا بزاف التمارين باش تفتحوا في جميع لوكا. حنا في الميثود في العرض غنديروا توت لوكا اللي تقدر تطيح فيهم باش انك ما تستهشرش في ليكزام. الو نتمنىكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم، نتلاقاو في كور جديد ان شاء الله بالنسبه للترمو شيمي.